سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم في احوال جيدة ان شاء الله. في هذا الفيديو كي دايرين مع شي صهد، مع شي حراره؟ المغرب كامل، راه المغرب كامل فيه الحرارة هذا العام، الحمد لله على كل حال. كي كتشوفوا البنات، راني شاده الطريق من فاس المحمديه. عرفتي، راه فقنا بكري، راه تقريبا مع شي 5 يمكن شدينا الطريق هكا وهكاك، يعني وخرجات فينا الشمس، يعني الحراره، ما نقول لكمش واحد الحرارة هذا النهار هذا اللي شديت فيه الطريق، حيت الفيديو انا صورته تقريبا هذه شي ما كاملاش السيمانة وعاد كتاب انني نحطو لكم. عرفتي البنات، عرفتي واحد الحراره، ولكن الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. كتشوفوا، عرفتي ملي كتشمي الريحة ديال البحر وكتحسي بديك البرودة ديال البحر، فرق كبير ما بين المدن الساحلية والداخليه، فرق كبير بزاف بزاف. يعني ملي كنا في فاس راه الحرارة وكلشي عارف بلي فاس راه كتكون سخونة بزاف، يعني في اليامات ديال الصيف، يعني لا علاقة مع المدن ديال البحر. عرفتي راه واحد المنظر غزال من هنا. هنا البنات الاقامة ديال ميرامار اللي كاينه في المركز المحمديه، زوينة بزاف، يعني كيملك واحد المنظر غزال من الفوق، كتشوفي الناس غاديين جايين. هذه في العشية البنات، يعني كنا وصلنا جينا في العشية وقلت نصور معكم، يعني تشوفوا هذا المنظر هذا زوين. انا حتى العشية البنات عاد كيجينا ليها. عرفتي راه واحد المنظر ديال الغروب منين شفتو، عرفتي غزال بزاف بزاف. كتشوفوا البنات هي راه فيها القهاوي، فيها كلشي، يعني الناس ديال المحمدية راه عارفين déjà، راه عارفين الناس اللي قرابين ليها راه يعني راه كيجيو ليها. بالنسبة للناس اللي ما عمرهم زاروا المحمدية، هي مدينة زوينة ساحليه زوينه، فيها البحر زوين، فيها كلشي صراحة زوين فيها. حتى بالنسبة للمدينة زعما الا بغيتو تخرجوا تقضاو حويجات ولا هذا، كلشي كاين، كلشي الخير موجود الحمد لله. يعني فين ما مشيتي راه الخير موجود. غير هذا المنظر صراحة غزال بزاف، لان كنا هبطنا للبحر وما ديتش معايا التليفون باش نصور لداخل. ايوا حاجة وحده، هذا البحر هذا هو زوين هادئ، ولكن خسروه بالاصلاحات اللي كانوا داروا ديال الملاعب ديال الكره. هنا البنات راه حتى غد ليه دابا هذا المقطع اللي كنت درت في الاول راه كنت درتو في العشية، وهنا الصباح مع ديك 10 ديال الصباح سمعت هادو كانوا كيلعبوا المهم كيلعبوا بهادو، والله ما عرفت شنو سميتهم. وانا نطل قلت علاش لا ما نصوروش لكم، يعني كيديروا هاد الحركات زوينين صافي، وقلت راه نصورهم. هنا راه البنات لا غد لي مع 10 ديال الصباح. هاد الفيديو البنات راه شاد تقريبا 3 ايام، راه تقريبا 3 ايام اللي يعني غير خديت مقاطع هكا وهكا وصافي. انا راه شوفوا 10 ديال الصباح وراه البحر عامر، باش تعرفوا باللي الحرارة راه كاينه والناس كيهربوا غير للبحر. كي قلت لكم البنات هو بحر زوين ولكن هذا زوين للوليدات. المشكل اللي لقينا في هذا البحر هذا هو الحجر فيه، حيت كانوا كيصلحوا دوك الملاعب، داروا شي ملاعب تما على البحر، وداك داكشي باش كانوا كيصايبوا هذا بداو كيرميوه يمكن تما في البحر، يعني ما صفاوش الرملة صافي. وصعيب في العومان، صعيب على الوليدات، يعني كيتجرحوا لهم رجيلاتهم، كتلقاي بحال مرون فهمتوني صافي البنات. وهنا هبطنا الوليدات، هبطناهم la piscine، حيت فيها هاد الاقامة فيها la piscine. هنا la piscine ديال الوليدات الصغار وكاين la piscine ديال الناس الكبار. بالنسبة اللي بغى الكبار كاين في جهة اخرى، يعني دايرينو في جهة واحدة اخرى، ماشي حدا ديال الدراري الصغار، ديال الدراري الصغار بوحدهم صافي. وهبط شادي و ميتختي باش يعوموا الناس وتبردوا شوية. اللي زوين في هاد la piscine البنات هو انه ما كايناش الشمس ضاربه فيه، يعني كاين غير في الضليله، واخا هو بارد ما نقول لكمش واحد البرودة. يعني انا منين هبطت فيه بارد صراحة جاني البرد، لان ما كان كي كتشوفوا هانتوما مغطي كاع بالاقامه كاملة مغطياه، ما كتخرجش فيه الشمس، كتخرج غير شوية في الجناب فين كاينين الكراسة صافي وكتمشي، يعني ما كايناش الشمس قاصحة فيه باش زعما تقولي تخافي على الوليدات من الشمس، لا بالعكس ما كايناش الشمس صافي. البنات دوزنا واحد الايامات زوينة الصراحة، بدلنا شوية الجو، خرجنا من مدينة اللي فيها الحرارة شوية مشينا مدينة اللي شوية باردة. الموت البرد. هادشي علاش البنات قلت علاش ما نشاركش معاكم، يعني باش تاخذوا غير فكرة على البلاصة اللي بغاتي تجي ليها، راه زوينة بزاف صافي. البنات غنخليكم ما نطولش عليكم في الهضرة، غنخليكم مع الفيديو وغادي تشوفوا حتى الدار اللي هنا في الاقامة. ديال ميرامار، تشوفوها كي دايرة باش تاخذوا عليها فكرة وتشوفوها يعني المساحة ديالها والفرش ديالها وكلشي ديالها. المهم راني صورتها، غنخليها لكم حتى الاخر ديال الفيديو ان شاء الله وتفرجوا فيه. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم وخليتكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ما غاديش نغبر عليكم هذه المرة، يعني مرة مرة غنبقى نتفكركم الفيديو ان شاء الله. خليتكم على خير حتى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.